كاينين بارطمات كبار 110 و 120 متر مربع بثمن مزيان، فيهم l'ascenseur وجاو حدا ال centre commercial. فيهم ثلاثة ديال البيوت، séjour، صالون كبير وجوج حمامات، وفيهم المطبخ مجهز ونوع ديال القبص صافي، وفيه les spots والعود منقوش. شاطئ مهديه بعيد عليهم 7 ديال الدقائق، ومحطة القطار السريع بعيد عليهم ب10 ديال الدقائق. الثمن ديال 120 متر مربع 78 مليون سنتيم، والثمن ديال 110 متر مربع ب 68 مليون سنتيم. تيتوفروا حاليا بمدينة القنيطرة جزيئة مهديه، وكاينين عندنا حتى اخرين اثمنه مختلفين. الا كنتي كتقلب على شقه ما عليك الا تواصل بينا.